السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باش نشوفوا مع بعضنا اليوم كيفاش نستعملوا لي بوان ماك بي في ماكوكو. دونك أول حاجة ندخلوا للباك اوفيس نتاعنا. دونك ندخل باغ اكزومبل كونت، دونك لوغين مot de passe، جو سوي با روبو، اكسيدي. اكزومبل هنا عندنا مي ماك بي زيرو. دونك هنا باش نعديو توا كوموند باش نشوفوا كيفاش نجم نربحوا لي بوان. هذوما لي بوان ماك بي، دونك ماكوكو بوينت. Ce sont des points de fidélité, d'accord. Donc ندخلوا هنا للبوتيك، هي بوتيك ماكوكو ولا ليلو كيف لي زدو معناتها يعطيوك لي بوان ماك بي. البوتيك ماكوكو للتذكير هنا نلقاو ريميز 25%، والليلو بيان سور نلقاو ريميز من 32 حتى 50%. نمشيو للبوتيك ماكوكو، هنا باش نعديو كوموند، داكوردو. دونك اكزامبل نمشيو للماكياج، نمشيو للفون دو تان، نختارو الفون دو تان. هنا نشوفوا لي بري بيان سور ونشوفوا لو بونوس ماك بي. دونك اكزامبل الفون دو تان ما فيهوش بوانات ماك بي. بار كونتر نمشيو بار اكزامبل للسوان، نمشيو الغسول بار اكزامبل، الغسول نلقاو لي بوان ماك بي. دونك 24900 تعطيك 24.9 بوان ماك بي. اكزامبل نعديو منه كعبتي، بعد نمشيو بار اكزامبل للسوان، اختاروا اكزامبل بارفان، بارفان فام. فوالا دونك فيها 59 ماك بي كيما البري. نزيدو كعبة، نمشيو الماكياج بار اكزومبل نمشيو للفيرني، نختارو كولور اكزومبل. دونك هنا فيه زادا ماك بي. نمشيو للزاكسسوار، نختارو اكزومبل كيت بانسو. فوالا ما فيهوش ماك بي مي كوميم باش نختاروه. دونك هنا نمشيو للبانيي، نفاليد لا كوموند اكزومبل الميكس. بروسيدير اكشا، دونك هنا عملنا 25%. نختارو كاتالوج بار اكزومبل، نزيدو كاتالوج، اجوتيو باني. فوالا زدنا كاتالوج، خلصو 179 دينار. بروسيدير اكشا، هنا ديما كوبي كولي كود بوستال. فوالا نثبتو من لا كوموند مونطون ابيي. دونك هذايا لازم نكتبوه في ورقه باش نعرف قداش نخلصو. بي ماتنون هنا كالعاده باش تشوفوا الميثود دو بايمون، باغ اكزومبل على ليفريزون بنك بالبوسطه ولا بالكارت. شوف باغ اكزومبل على ليفريزون تو تعديت لا كوموند. باش ندخلو نشوفو الكوموند نتاعنا. هنا كالعاده ندخلو الكونت،
فوالا نجيو لهنا هيستوري دي كوموند، نشوفو الكوموند نتاعنا تعدات مي مازالت ماهيش خالصة، ستاتيو بايمون مازالت ماهيش خالصة. مادامي مازالت ماهيش خالصة ما يتصبولناش البوانات، دونك هنا تنجم تشوف البوانات، دونك الغاسول فيه 49.8 باسكو خذينا كعبتي، داكوردو، الماكوكو روز دونك هذه البارفان فيها 59، الفيرني فيها 10.9 والكيت بانسو ما فيهاش قلنا، داكوردو. دونك هنا دوك جينا لا كوموند نخلصوها باش تولي هنا ستاتيو بيي، وهنا كونفيرمي في الليفريزون. ديكو تولي لك بيي هنا يتصبولك البوانات في السولد، داكوردو. توا جاتنا الكوموند وخلصنا هكا كيما تشوفوا وتصبوا لي بوان ماك بي، دونك نجمو نثبتو هنا نلقاو ستاتيو نتاع الكوموند بيي والليفريزون كونفيرمي، وهذوما كي تجمعهم تلقاهم 119.7 بوان ماك بي. دونك تلماولنا توا سولد ماك بي. نفرضوا توا عندنا كوموند نتاع 100 دينار، نجمو نستغلوا لي بوان ماك بي ونتمتعوا برميز 50%. اش معناتها 50%؟ معناتها اذا هي لا كوموند ب 100 دينار دونك باش تخلص 50 دينار، و 50 دينار الاخرى نجبدوها من لي بوان. لي بوان ماك بي احنا قلنا كل بوان ب 500 مليم، معناتها عندك 100 بوان يجوك 50 دينار، داكوردو. دونك اذا عندك كوموند ب 100 دينار باش تدفع 50 دينار، و 50 دينار الاخرى نجبدوها من لي بوان ماك بي. دونك هنا باش نعملو الدوموند، دونك هنا سولد ديسپونيبل عندك 119، باش نعملو الدوموند ماك بي. هنا باش تجبد انت لي بوان ماك بي لازم الكونت نتاعك يكون فيريفي. علاش؟ على خاطر باش تخدم لك البوطون هذيا. دونك احنا نجمو نثبتو هنا مون كونت نلقاوه نون فيريفي. باش تفيريفي الكونت نتاعك لازم تجي لهنا تحط البطاقه التعريف نتاعك، تصويره نتاع البطاقه التعريف نتاعك من قدام من الفاس، وهذه من التالي، وهذه الريليفي بونكير نتاعك ولا الريب بونكير، تحطهم هنا تعمل سوفغاردي، وبعدك تمشي للسيبور تبعث ايميل تبعث ميساج للسيبور تقول لهم ميرسي دو فيريفي مون كونت. عملنا دوموند للسيبور بور فيريفي لو كونت، وتوا الكونت تاعنا فيريفي، نجم نثبتو نمشيو لمون كونت مون بروفيل نلقاو الكونت فيريفي. دونك نمشيو نجبدو لي بوان ماك بي نتاعنا، دونك 100 بوان، وهنا نحطو الكود بين اللي حطيناه من الاول في الانسكريبسيون، دونك كود بين نعمل سوميتر. دونك هنا يقول لك 100 ماك بي الفالور نتاعهم 50 دينار، تعمل سوميتر ونقصولنا 100 بوان من السولد. وبعد نبعثو ايميل للسيبور، نجيو للسيبور نعملو برودوي achat sujet نكتبو achat via MacPay. Bonjour, veuillez me livrer commande ci-dessous مثلا argile verte fois 1, argile rose fois 1, parfum femme fois 1. نقولوا exemple total 100 dinars. Je vais payer 57 dinars à la livraison. D'accord? نقولوا cordialement monnaie exemple compte بس monnaie. دونك نبعثوا لا كوموند هذه نقولوا احنا التوتال نتاع هذوما يجيو 100 دينار. دونك هنا باش تخلص انت ديجا خلصت 50 دينار من سولد ماك بي، وباش تخلص 57 دينار على الليفريزون تعمل سوفغارد. هنا بعثت الكوموند نتاعك، الدوموند نتاعك تبعث للسيبور، هنا السيبور باش يتريتي لا كوموند نتاعك ويجاوبوك بالتليفون. كان انت معناتها على الليفريزون
باش يجاوبوك بالتليفون، وكان انت باش تجي للسياج بطبيعتك دونك هنا باش يستناو حداك تجي انت. نجمو نثبتو زاد نتبعو السولد نتاع الهيستوريك نتاع لي ماكبي نتاعنا. هنا نشوفو باغ اكزومبل الريتري نتاعك صار مازال ستاتيو اون اتونت. علاش اون اتونت؟ خاطر السيبور مازال ما تريتيش لا كوموند نتاعك. داك يتريتي لا كوموند نتاعك نلقاوها بي. نفرضوا توا كلموني السيبور وقالوا لي سي بون لا ليفريزون نتاعك تخرج اليوم توصل لك كيما نقولوا غدوه. نجم انا نمشي نثبت نلقى هيستوريك دو ماكبي نلقاها بي ستاتيو نتاعها تبدل دونك لا كوموند اللي تريتي وباش توصلني كيما نقولوا احنا غدوه. فوالا دونك هنا لي ماكبي هذوما باش تشجع برشا الجماعه اللي تبيع دونك عندها افونتاج نتاع 50% الوغ كو لافونتاج نتاع 50% نلقاوها كان في اللو نتاع ديامون نوار. بالماكبي تنجم تعدي كوموند مينيموم 100 دينار وتخلص كان شي 50%. دونك هذه فريمون تشجع برشا الجماعه اللي تبيع برشا دونك ديما عندهم ديزافونتاج نتاع 50%. مي انت باش تلم لي بوين ماكبي نتاعك لازمك تعدي دي كوموند سواء على البوتيك نتاعك سواء بار دي لو. معناتها انت اذا عندك باغيناج وتقول انا كي هو يعدي لي انا كوموند ويستعمل الماكبي شنو ربحي انا؟ بالعكس نقول لك انا باش هو يلم لك لي بوين ماكبي اللي باش يعدي لك دي كوموند سواء دي كوموند من البوتيك نتاعو ولا لي لو. كان عنده من البوتيك نتاعو تاخذ عليه انت ماتشينغ بونيس وكان عدل لك لي لو بيان سور باش تاخذ عليه الكريدي. دونك لي بوينات ماكبي ما يجيو كان متعدي دي كوموند. دونك هنا باش نشجعوا انديريكتومون لي كوموند اللي يخرجوا من البوتيك ولا من لي لو. نتصور لا بريزونطاسيون واضحه. اذا فما اي استشاره اخرى تنجموا تتصلوا بنا ا تو مومون سواء بار ميساج على السيبور سواء على الباج نتاعنا اوفيسيال ماكوكو تونيزا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Makoko, l'essentiel, c'est la beauté.